عيال حازم كل ابوهم للوطن درع وسداء. عيال عود بالملاقى هشم العايل تفركه. عاصفة الحزم هبت هيا لبوا للندى، ابويا الجيش السعودي حني وقت المعركة. لا يهمك يا وطننا ندحر عيون العدا، اما النصر المؤزر او شهادة ندركه. يا الملك سلمان آمر حنا لعيونك فدا، ما علينا من سوالف العقل مستهلكه. عيال حازم كل ابوهم للوطن درع وسده، عيال عود بالملاقة خشم العايل تفركه. راية الاسلام عز من مسكها ما غدا، من وصل لحدودنا والزمان نهلكه. نضربهم ارض وجو ما نبقي منهم حدا، ندعس اعوان المجوس ما نخلي لهم حركه. حان يا داعش قطافك انت اول من بدا، تم يا الحوثي قطافك في اليمن والمملكه. عاش العقل المدبر عاش بعيد المدى، محمد بن نايف اللي بالقياده حبكه. ما نساوم في حدودك يا بلادي للردى، فيك مكة والمدينة أطهر أرض مباركة. نطلب الله الثبات لغدا الدوي صدى، وقامت الحرب الضروس تشتعل بالمعركة. نطلب الله الثبات لغدا الدوي صدى، وقامت الحرب الضروس تشتعل بالمعركة. عاصفة الحزم هبت هيا لبوا للندى، ابويا الجيش السعودي حني وقت المعركة. لا يهمك يا وطننا ندحر عيون العدا، اما النصر المؤزر او شهادة ندركه. يا الملك سلمان آمر حنا لعيونك فدا، ما علينا من سوالف العقل مستهلكه. عيال حازم كل ابوهم للوطن درع وسده، عيال عود بالملاقة خشم العايل تفركه. راية الاسلام عز من مسكها ما غدا، من وصل لحدودنا والزمان نهلكه. نضربهم أرض وجو ما نبقي منهم حدا، ندعس أعوان المجوس ما نخلي لهم حركة. حان يا داعش قطافك انت اول من بدا، تم يا الحوثي قطافك في اليمن والمملكة. عاش العقل المدبر عاش بعيد المدى، محمد بن نايف اللي بالقيادة حبكه. ما نساوم في حدودك يا بلادي للردى، فيك مكة والمدينة أطهر أرض مباركة. نطلب الله الثبات لغدا الدوي صدى، وقامت الحرب الضروس تشتعل بالمعركة. نطلب الله الثبات لغدا الدوي صدى، وقامت الحرب الضروس تشتعل بالمعركة. وقامت الحرب الضروس تشتعل بالمعركة.